عارفين احلى حاجة في وصفتنا النهاردة غير الرز المبخر والمفلفل والفراخ الدايبة والصوص التحفة اللي يجنن؟ انها ما بتاخدش في تحضيرها غير ربع ساعة بس، وبتستوي بسرعة، وتقدري تعمليها لو انت راجعة من شغلك متأخر او ولادك قربوا يرجعوا من مدرستهم. يلا بينا نشوف الطريقة، بس قبل ما نبدأ وصفتنا ما ننساش الاشتراك في القناة ونفعل الجرس واللايك علشان يوصلكوا كل جديد. معايا بقى حبتين من الطماطم بقطعهم لمكعبات، وبصلتين بقطعهم برضو لمكعبات. انا هجهز دلوقتي تتبيلة الفراخ. هاخد بقى المكعبات الخضار دهيت اضربها في الخلاط، بضيف عليها ربع كوباية من الخل، شوية مية وشوية بهارات هسيبها لكم في صندوق الوصف. هي عبارة عن ملح وفلفل وكاري وكركم، وطبعا بهارات فراخ وشوية زعتر، واضرب الكلام ده كله مع بعض. وبكون غسله الفراخ بتاعتي في محلول النقع، وابدا ان انا بقى ايه امسج الفراخ بتاعتي كلها بالتتبيله بتاعتي. وطبعا بعمل فتحات في الفراخ علشان التتبيله توصل لكل حته في الفراخ. طبعا اسيبها مده ساعتين، مش اقل من ساعتين، او من بالليل للصبح. بعد كده بقى ببدأ ان انا اجهز الصوص بتاعي بتاع الفراخ. بقطع بصلتين وبضربهم في الكبة لحد لما يتفرموا ناعم. وبعدين بعد ما يتفرموا ناعم معايا، بحط عليهم بقى شوية من التوابل، ملح وفلفل وقرفة، وادعكهم مع بعض كويس قوي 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 لحد لما الاقي ريحة البصل بتاعتي تطلع. بكون مجهزة بقى فلفلاية خضراء بقطعها لمكعبات صغيرة، مع حبتين من الطماطم اقطعهم برضو لمكعبات صغيرة، واخلط الكلام ده كله مع بعض. الريحة تجنن جدا، والبصل بتاعي بيدي تسكيرة كده للصوص رهيبة. ابدا بقى ان انا اقلب المكونات بتاعتي كلها كده مع بعض، واحط عليهم رشة من الزعتر، ودي اساسية بتنقل الفراخ في حتة تانية خالص. قلبنا بقى الكلام ده كله، اضيف عليهم بقى الطماطم والفلفل واقلب كويس، وبعدين اخليهم كده في ارضية الصينية الخليط ده، وبرص عليه القطع الفراخ بتاعتي. تقدري تستخدمي فرخة كاملة مقطعة، تقدري تستخدمي صدور، تستخدمي وراك زي ما انت عايزة. بحطها بقى في الفرن لحد لما تستوي. الرز البسمتي معايا كوبايتين هنا من الرز البسمتي اللي بيبقى لونه مصفر شويه، بغسلهم لحد لما لونه يفتح واصفيهم. في الحله بتاعتي بحط معلقه من السمنه، واضيف بقى البهارات بتاعه الرز بتاعي. معلقه من الكركم، معلقه من البابريكا، معلقه من الكاري، معلقه من القرفه، بهارات فراخ. وابدا ان انا اشوح الكلام ده كله. حطيت كمان ورقتين لوري، بيدي ريحه حلوه قوي للرز. وحطيت الليمون المجفف. اقلب بقى الكلام ده كله كده كويس مع بعضه لحد لما ريحته تبدا تطلع. اول ما ريحته تبدا تطلع كده زي ما انتم شايفين، بنزل بالرز بتاعي، واشوح الرز مع التوابل دهيت كويس قوي لحد لما يطرد اي ميه فيه. انا هنا استخدمت قلت كوبايتين من الرز. لكل كوبايه من الرز البسمتي الى غير منقوع حطيت حوالي كوبايتين الا ربع من الميه. كل كوبايه رز عليها كوبايه كوبايتين الا ربع من الميه، حسب نوع الرز. في رز بياخد الكوبايه عليها كوبايه ونص، وفي كوبايه بتاخد كوبايتين الا ربع. بقلب بقى واسيبه لحد لما يتشرب العقد بتاعه. واملحه، طبعا الملح هنا اختياري زي ما انت ما تحبي. وابدا ان انا اقدمه. الرز بتاعي ريحته تجنن، مفلفل جدا، كل حبايه لوحدها، ريحته قلب البيت. الوصفه سهله جدا وسريعه، لو انت مستعجله تقدري تعمليها، مش هتاخد منك وقت طويل. قدميها بقى بالشكل اللي بتحبيه. شايفين الرز معايا؟ الرز مفلفل جدا ومش معجن، وهو مستوي كويس قوي. تقدري تستخدمي اي نوع بتحبيه. الفراخ بتاعتي بقى بعد لما استوت واتحمرت كويس، ريحتها تحفة ودايبة دوب. والف هنا وشفا على قلبكم. لو وصلتم لهنا شكرا انكم بتتابعوني لاخر الفيديو، وما ننساش الاشتراك في القناة ونفعل الجرس علشان يوصلكم كل جديد.